أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو أحد بلا ضد، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاد بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فاق، يا من هو ملك بلا عدل، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.